عايلة دريس عايلة كي الناس تحب التحواس، القضيان خلاص والتلفزيون اللي في صالون كتر فيه تكسر الراس. مراد الاب اذا نوض الطوموبيل لازم تكون خرجه utile. في ارديز حجه وفرجه، الدراري يزهاو وتماك يلقاو كل حاجه. Grâce à la carte fidélité في ارديز تشري بلا ما تشوف ال prix، كي يلحق la caisse ديما يلقى روحو لاباس، الفاتورة jamais تخلع والبونوس ديما يطلع. هكذا التلفزيون ولا جديد والفرحه في الدار كيما نهار العيد. La carte fidélité تعطيكم بزاف les facilités، ديروها ديما في جيبكم، حاجة ما تولي غالية عليكم. ارديس للجميع. قوة التنظيف لسائل الأواني Aigle ما فيهاش شك، تسمح لي بالحصول على لمعان مثالي ممزوج برائحة مثيرة. سائل الأواني Aigle يحمي يدي بفضل الفيتامين E، يدي اللي في كل الأوقات لازم يحتفظوا بجمالهم. سائل الأواني Aigle يهنيك ويحافظ على يديك. Aigle، اللي يهمنا هو انتوما. تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة الحليب. لرامي حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا. راكم ان شاء الله ما طولناش عليكم وولينا لهنايا في الكوكشو ارديس باش نخدموا مع une cliente ولا un client une émission culinaire برعاية hypermarché ارديس، Aigle لمواد التنظيف و حليب او عصير رامي. ان شاء الله خويا صالح نلقاو اللي نخدموا معاه une émission، بالك عجوزه، شيخ، مرا، راجل، ما يهمش، l'essentiel نخدموا une émission ونجوزو 10 minutes ولا 12 minutes في رحبه. صالح واقيلا شفت انسان نعرفه، هاد المراة بالك نعرفها، اي دو بصح بالك نعرفها ولا عرفتها اي تخلطت. السلام عليكم، قلت لك صالح الله هي يا خويا. صباح الخير، واش راكي madame؟ Ça va؟ لاباس؟ بخير؟ Ça va؟ لاباس؟ واش جابك من بجاية لهنايا؟ نحوس نبدلو شوية هوا. جيتي تحوسي في ارديس. الشيف لاباس؟ Ça va يا ناس الخير. باش تعرفوا صابرينا c'est un chef de cuisine، c'est une chef de cuisine aussi، تخدم معنا في المهنة هذه. حنايا رانا نخدموا هنايا، عندنا كوزينه رانا نخدموا avec شروق TV. On fait toujours une émission culinaire هنا في ارديس باش un divertissement، نخدموا une recette toujours مع client ولا une cliente. Mais كي راكي هنايا ما راناش رايحين نتلقاوك اليوم، تقعدي تخدمي معنا l'émission قبل ما تروحي. درع عليك. C'est une très bonne chef، تخدم très très bien le poisson. Merci beaucoup. راكم تشوفوا باك وتحقروها، تشوفوا هكذا مستيكيه ولا هاي تاع تيرة هذه ما تسمحش. اقعدوا معنا انتم يا ناس الخير. خويا صالح وجهك مربوح، صباح ربي لقينا الناس اللي نقدروا نخدموا معاهم، تبعونا. سلام. عاودنا ولينا لكم يا ناس الخير مع الشيف صابرينا اللي من منطقة بجاية واللي تخدم معروفة حتى على الشاشة، وتخدم وصفات، تخدم بزاف السمك أو الحوت ولا لا لا. مرحبا بك صابرينا معانا. ميرسي. ان شاء الله تجوزي un bon moment معانا ان شاء الله. Donc حنايا واش درنا؟ خيرنا لك un plat اللي تناسب شوية مع la région تاعكم اللي هي بجاية. خيرنا لكم الحوت، plus précisément الراية. يا ناس الخير كي تسمعوا الراية ولا الحوت تخافوا، elle n'est pas si chère que ça، elle fait entre 800 et 1100 dinars le kilo ولا 1000 dinars le kilo. توكلكم 4 إلى 5 أشخاص. La recette هي طاجين. de رايه او طاجين de l'arrêt. احنا في بجاية نقولوا لها الدرقه. دير تقولوا لها الدرقه في بجاية. حنا هنايا سموها الراية. donc تقدروا نتوما قلت لكم هذا طاجين، donc لازم لكم 3 ولا 4 حبات طماطم يكونوا طايبين مليح، وعندك شوية حشيش، شوية نعناع، عندكم كمون، وعندكم في الصلصه ديروها توم وبصل. تقدروا ديروا صلصه غير توم وكمون، وتقدروا ديروها توم بصل وكمون وزعتره. Je me trompe pas؟ Oui, c'est ça. Oui, c'est ça. Donc نزيدو un morceau. وعلاش يا ناس الخير؟ ما تطلبش الوقت ثاني، ما تطلبش وقت باش طيب. Voilà، ما فيهاش الوقت بزاف تاع الطهي. وهنايا نقلبوها. وعلاش درنا شاف؟ وعلاش درنا لها، علاش درنا لها الفارينه قبل ما جوزناها؟ باش ما تلصقش. وعلاش وثاني؟ الفرينة. نعم. باش تختار لنا la sauce. لا لا. OK. اعطيني jingle خويا صالح ونعاود نولي لكم l'astuce du jour. رامي من المراعي، جديد وطبيعي اللذيذ. L'astuce du jour يا شيف صابرينا وناس الخير يتكون في الفارينه اللي هضرت لكم عليها. فارينه نديرو هاد النوع من الحوت في الفارينه ومن بعد نسيزيوه pour ne pas faire sortir les sucs، يعني كي يدير لكم هاد la croûte هادية يبقى البنه تاع البحر والبنه تاع الحوت تبقى لداخل، لان la chair تاعو هشه. Donc هاد la panure هادية elle permet de concentrer les sucs ولا البنه في الحوت تاعنا كالعادة. Donc باش ما يروحلناش le goût تاع voilà. نزيدو هادية اللي بقات لنا. غير légèrement بك لازم ما تكونش بزاف sinon حتزيد la sauce، حطيب مع la sauce تاعها. Au même temps عندك الحق، au même temps تختر لنا la sauce، ترد لنا la sauce خاطره. وحنا هذاك يعني واش نحبوا، plus la sauce elle est onctueuse، plus la sauce راهي bonne. Voilà voilà، plus la sauce elle est bonne. هنا نزيدو وكي شتي ما ملحتش chef. Oui oui oui، ما حبيتش نملح بصح دركا لازم نملح puisque خلاص c'est concentré، le goût il est concentré باش ما يخلطش الماء ثاني داخل. Voilà، يعني تصرا عملية اللي يسموها l'osmose. Voilà، هنا نحطوا شوية الصلصه. D'accord. Donc la sauce اللي الصلصه اللي كنا وجدناها في ال off ولا في les coulisses، حطي ليها تعيشي. عندنا هنايا زعتره. زعتره. نزيدو شوية زيت زيتون، فلفل كحل، شوية فلفل كحل، والحشيش والنعناع نحطوه بهذه الطريقة ونغلقوا à petit feu خير عليها، à petit feu ولا à moyen feu. وانتوما صحاب الفيسبوك و la page Cook Show ارديس رانا معاكم، ما تقطعوش، بقاو معنا يا ناس الخير. انا والشيف صابرينا نعاودوا نقولوا لكم dans un moment. سلام. سائل الأواني آجل يهنيك ويحافظ على يديك. آجل اللي يهمنا هو انتوما. La question du jour تاعنا شيف صابرينا و صحاب الفيسبوك و la page تاع le Cook Show ارديس هي واش من نوع من السمك اللي خدمنا به هاد الطاجين؟ واش من نوع من السمك اللي خدمنا به هاد الطاجين؟ شاركوا على الصفحة تاعنا الرئيسية تاع ال Cook Show ارديس. وفائز الحصة اللي فاتت راهو اسمه، او فائزه اسمه راهو على الشاشة، يشوف تحت الشاشة. ماشي في la bibliothèque ولا في الشاشة باك ما يزغطش من تماك، يلقى اسمه ويجي يدي cadeau معانا. Donc voilà, magnifique. Magnifique, magnifique, c'est très joli. On va nettoyer un petit peu l'assiette. وهنا نديرو لك شوية كمون. Voilà. و la touche تاعك شيف وشنو هي؟ شوية la grande fan انا ثاني تاعك. انا والله غير la touche تاعك la finale وشنو هي؟ والله العظيم غير زيت؟ زيت الزيتون، ça c'est très important. ما شاء الله. ونزيدو les couleurs pour attirer شوية les couleurs تاع la Méditerranée. Voilà. وهذا هو le plat qui a été dressé par chef صابرينا اللي نحيوها تحية خالصة، اللي جات وقعدت تخدم معنا هاد le plat، سرقنا لها شوية من وقتها. Elle a un programme très chargé، سامحينا بزاف، ما خلوكش تروحي هكذاك. Tu fais un petit coucou اللي تحبيهم واللي عزاز عليك، وحتى اللي ما تحبيهم ديري لهم un petit coucou. حنا رانا une émission هنايا نلموا فيها الشمل عليك. نحيي الجمهور الكريم، جمهور قناة الشروق، جمهور بجاية، اللي يعرفوني اللي ما يعرفونيش، نقول لهم يحبوني واللي ما يحبونيش. كاع الناس يحبوك، ما تكسريش راسك، انا confirmé. الحمد لله. واش نقول لكم، نشكرك انت ثاني على الاستضافة، ربي يحفظك يسلمك يعيشك. واش نقول لكم، تحية خالصة، هذا ما كان كل الناس بجاية. صابرينا انت ما خلوكش تروحي بيديك فارغين. Hypermarché ارديس اختار لك deux cadeaux باش تديهم معاك البجايه، واللي هو un four ستارلايت، يعني تخدمي فيه شوية les gâteaux، ديريه في الكوزينة تاعك وانت تضلي ت publier في الفيسبوك هكذا، تولي تصوري وت publier في الفيسبوك متابعين على بالي. Et un chariot تاع اجل مواد التنظيف. C'est nous qui vous remercie, qui vous remercie يعني pour هاد. وناس بجاية ثاني كامل يحبوكم ويتبعوا فيكم، الحمد لله. بارك الله فيك، حنا ثاني نحيوهم. حاجة ما تنساش دعينا بالخير، نحبوك بزاف، سلام. عائلة دريس عائلة كي الناس تحب التحواس، القضيان خلاص والتلفزيون اللي في صالون كتر فيه تكسر الراس. مراد الاب اذا نوض الطوموبيل لازم تكون خرجة utile، في ارديز حاجة وفرجة، الدراري يزهاو وتماك يلقاو كل حاجة. Grâce à la carte fidélité في ارديز تشري بلا ما تشوف ال prix، كي يلحق la caisse ديما يلقى روحو لاباس، الفاتورة jamais تخلع والبونوس ديما يطلع، هكذا التلفزيون ولا جديد والفرحة في الدار كيما نهار العيد. La carte fidélité تعطيكم بزاف les facilités، ديروها ديما في جيبكم، حاجة ما تولي غالية عليكم. أغديس للجميع. قوة التنظيف لسائل الأواني آل ما فيهاش شك، تسمح لي بالحصول على لمعان مثالي ممزوج برائحة مثيرة. سائل الأواني آل يحمي يدي بفضل فيتامين E، يدي اللي في كل الأوقات لازم يحتفظوا بجمالهم. سائل الأواني آجل يهنيك ويحافظ على يديك. آجل اللي يهمنا هو انتوما. تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا.